تبيها ثلاجة أو فريزر وتقدر تشغلها عن طريق الباور بانك الضخم اللي يجي معها لمدة تصل ل 36 ساعة على حسب حرارة المكان اللي فيه، وبسعة 40 لتر وبجودة تصنيع عالية ومتينة. وهالثلاجة من بروميت تشتغل برضو عن طريق منفذ 12 فولت بالسيارة وبتقنية ما تفرغ لك بطارية السيارة أو عن طريق الكهرباء، وتقدر تتحكم بحرارة التبريد حسب المناسب لك إلى -20. وأهم شيء أنها تشتغل لساعات بدون أي كيابل وباستخدام الباور بانك اللي يجي معها، بحيث تقدر تتنقل فيها براحتك. ثلاجة للبر والبحر، تبريد أو تجميد بالكهرباء المباشرة أو الباور بانك، وكل الخيارات متاحة مع ثلاجة بروميت اللي تجي بضمان 2 سنين عالمي.